السلام عليكم، شحالكم يا لاباس ياك الخير؟ واني بكم مرحبا وسهلا. اليوم بغيت نشارك معكم حيل خطيره صراحه اللي جات زوينه ان شاء الله وليت نال اعجابكم، وبحجم عائلي واقتصاديه وزوينه. اول شيء عندي كاس ديال الحليب، كاس ديال الماء كيكونوا دافين، كتشره ديال الخميره، كتشره ديال السكر، وثلاث كواتشر ديال الزيت، وبياض بيضة، والصفار نحتفظ به يعني ندهنها به من نبغي ندخلها في الفران، ونضيف الدقيق يعني تجتمع معايا وشويه من الملح. ما كتكون كاع سير العجين، كتكون شويه تلصق شويه في اليد، يعني تلصق شويه في اليد. او تشوفي نعجنها مزيان، ندهنها بشويه من الزيت ونغطيها نخليها اين تخمر. درك اللي نحضر الحشوة. بالنسبه للحشوة داكشي اللي متوفر عندك، انا درت لا الفلفله والبصل وشويه من الشحم، ودرت واحد اتونه فقط. اذا بغيتي ديري الدجاج، بغيتي ديري كفته، بغيتي ديري اللي يتوفر عندك، اللي زيان عندك واللي تبغي. المهم كيف شفتوا نقبض العجينه بعد ما اختمرت، نقسمها على جوج ونقرصها في سطح العمليه الاولى، عاد باش نديرها في الطاوه ونقرص ذاك اللي بقى من العجين ونديرو فوقها ونقادو بهذه الطريقه. وتشوفوا ندهنها بهذاك الصفار اللي احتفظت به، وتشوف ندير شويه من الحبه السوداء، شويه من الزنجلان اختياريه، داكشي اللي بغيتو. وتشوف نديرها في الفران اين طيب. شوف تبارك الله بحال جات ما شاء الله، زوينه لا في المذاق ولا في الشكل، وجات العجينه واعره وجات هشه وزوينه، وتشوف اقتصاديه. بغيتو على العشاء، بغيتو وني بكم، ولا تنساو الاعجاب بالفيديو. ومرحبا بكم، سهله وهلا. اللي اخترت نشارككم معايا غير خطيره، اللي صراحه انا ديما كنديرها والدار يبغوها، واخترت نشاركها معكم. هو بكم مرحبا وسهلا.